شحال زوينين. تبارك الله الحليب هيا. كلها شحال زوينين. عندي هنايا تقريبا كيلو ديال الكروفيت، غادي نقيو ونغسلو مزيان في لاصوص. حكيت 2 مطيشات متوسطين، درت قزبر معدنوس وورقة سيدنا موسى. في العطرية نحتاج الكمون، الخرقوم والبزار وسكنجبير وبودرة ديال الثومة والتحميرة وشوية زيت الزيتون وشوية ديال الزيت العادية. غنزيد الزيت على مطيشة ونحركها مزيان مزيان، وغادي نزيد العطرية ديالي كاملة اللي عندي ونخليها طيب على خاطرها. حيت الكروفيت ما كيبغيش طيب بزاف، ولا غادي نطيب مطيشة مزيان، نطيب لاصوص مزيان، عاد نزيد في الاخر الكروفيت. نحرك مزيان المطيشة ديالي حتى تنسجم مع العطرية والزيت، وغادي نسد عليه ونخليه يتشحر مزيان. المهم تشحرت ليا المطيشة ديالي مزيان، غادي نزيد عليها دابا الكروفيت كامل اللي عندي. نسيت ما قلت لكم الحامض في الاول، المهم غادي نحتاج نص حامضه نعصرها فوق الكروفيت صافي، ونخليه يطيب تقريبا واحد 5 دقائق ما كاملاش.
المهم البنات هكذا جا الطاجين ديالي كيجي بنين سورتو الا كان كروفيت مازال جديد. صافي قدمته هكا مع شوية د الحامض وهكا شليضات هكا، صافي عشا خفيف وزوين وبنين كيجي بنين. يلا بصحتكم وتهلاو ليا في روسكم، على بروشين ان شاء الله، بيزو.